إذا نستمروا على la question de calculer cette fois g' les x, calculer g' les x pour tout x supérieur à 2. يعني بغينا g' les x غادي تقول لي g x فيها جوج فيها هذه وفيها هذه. ولكن واش قال لك calculer g' les x pour tout x اكبر من جوج. فين هي x اكبر من جوج؟ ها هي x اكبر من جوج. ياك اذا غادي ندير هذا هذه اللي غادي نشتق. هذا هو المطلوب. صافي المطلوب عندي واحد. اذا شنو عندي؟ اذا جي اكس يعني بور توت اكس اكبر من جوج. اذا كيلكو سوا اكس اكبر من جوج جي بريم لي اكس ايكال. اذا شحال هي جي بريم لي اكس؟ اذا قلنا ياك غناخذ هذا حيت بغينا اكس كبر من جوج. اذا ناخذ هذه. اذا جوج ناقص اكس غاسين اكس أس 2 ناقص 3 بريم. إذا شنو غادي نمشيو نديرو؟ ديما دير لا غومارك كتكتب على شكل مدني ماشي على شكل كسر ولا على شكل بويسونس. كتكتب على شكل جداء. جداء ديالاش؟ جوج ناقص اكس مضروبه في غاسين ديال اكس أس 2 ناقص 3. إذا عندي جوج الأشياء مضروبين بعضياتهم. شكون هو الشيء الأولاني؟ جوج ناقص اكس. شكون هو الشيء الثاني؟ غاسين ديال اكس أس 2 ناقص 3. إذا نطبقوا على القاعدة ديال او فوا في. U fois V prime. شنو كتقول؟ U prime fois V زائد U fois V prime. إذا نطبقوا هاد لا ريغل. إذا جي بريم ديال إكس إيكال. إذا جوج ناقص إكس بريم فوا غاسين ديال إكس أس 2 ناقص 3. زائد دابا جوج ناقص اكس فوا هذه بريم غاسين ديال اكس أس 2 ناقص 3 بريم. طبقت القاعده كل حاجه فيها بريم ماشي نصاوبها سيباريمون. نصاوب جوج ناقص اكس بريم. اذا قلنا جوج ناقص اكس بريم. اذا هي شنو؟ هي جوج بريم ناقص اكس بريم. جوج بريم هي زيرو حيت كونستونت ايكال زيرو. الاشتقاق ديالها ناقص الاشتقاق ديال اكس يعني بحال عندك واحد اكس الاشتقاق ديال اكس هي واحد. اذا كي ايكال ناقص واحد. صفر ناقص واحد هي ناقص واحد. اي كاينه حاجه اخرى فيها بريم هي هذيك غاسين اكس أس 2 ناقص 3 بريم. شنو نطبقوا على هادي؟ كاينه اون ريغل ديال غاسين. غاسين ديال شي حاجه. كاينه غاسين ديال او بريم. غاسين ديال شي حاجه ديال اكس بريم هي شنو؟ هي هاد الحاجه الداخلانيه كنديرو لها بريم مقسوم على جوج غاسين. إذا غاسين ديال شي حاجه بريم هي الحاجه الداخلانيه اكس أس 2 ناقص 3 بريم مقسومه على كوا؟ على دو غاسين ياك ما خطأناش. إذا دو غاسين اكس أس 2 ناقص 3. هي براسها باش نقدر نزيد نستمر خرجت لي حتى هي حاجه فيها بريم ماشي نصاوبها سيباريمون. صاوبها هنا. إذا نصاوبها هنا. إذا اكس أس 2 ناقص 3 بريم إيكال اكس أس 2 بريم ناقص 3 بريم. اكس أس 2 الأس كينزل. إذا جوج فوا اكس أس واحد. جوج ينزل بواحد. جوج ناقص واحد هي واحد. ناقص الشقاق ديال 3 هو زيرو. اكس أس واحد هي اكس مضروبة في جوج إذا جوج اكس. إذا شقيت هذه بوحدها لقيتها جوج اكس. دابا نعوض هنا. ألوغ غاسين ديال اكس أس 2 ناقص 3 بريم إيكال. نعوضو هذه هي جوج اكس مقسوم على جوج غاسين. نختزلو جوج مع جوج. إذا تبقى لنا اكس على غاسين. إذا أنا شقيت كذلك هذه عطاتني هذيك. ممكن نمشي دابا نعوض في جي بريم لإكس. انسي
G' X égale G' X égale جوج ناقص X بريم هي شحال جوج ناقص X بريم هي ناقص واحد نديرها بين قوسين ناقص واحد مضروبة في غاسين ديال X أس 2 ناقص 3 زائد جوج ناقص X مضروبة في هذيك بريم اللي حسبناها هي هذه إذا هي X على غاسين ديال X أس 2 ناقص 3 نقدر نزيد نستمر ناقص واحد مضروبة في هاد غاسين هي ناقص غاسين زائد جوج ناقص إكس مضروبة في إكس الكل على غاسين ديال البسط المقام في المقام إذا جوج ناقص إكس مضروبة في إكس زائد جوج ناقص إكس مضروبة في إكس مقسومة على غاسين ديال إذا جي بريمي إكس هي هاديك مازال نزيد نستمر خلي عندي هادي كلها على واحد توحيد المقام نديرو توحيد المقام إذا نمسحو شي شوية السبورة مبقالناش بزاف باش نساليو جي بريمي إكس حنا دابا كنسامبليفيو جي بريمي إكس حيت خاصني نسامبليفي لو ماكسيموم مازال نوصل لغيبونس لي 100% جيست إذا باش نمسح شي شوية هنا إذا فوالا إذا اشاك فوا ديرو بوز وخذوا لي نوت وكتب ليكزارسيس باش تعاودوا بوحدك إذا جي بريم انسي جي بريم إكس إيكال قلنا نديرو توحيد المقام ناقص غاسين مضروبة في غاسين هي ناقص غاسين أس 2 إذا ناقص غاسين ديال إكس أس 2 ناقص 3 أس 2 زائد جوج ناقص إكس في إكس مقسوم مضروبة في واحد بحال عندي هنا واحد إذا زائد جوج ناقص إكس في إكس مقسوم على واحد مضروبة في غاسين المقام في المقام إذا هي غاسين من إيكال هنا الغاسين مع أس 2 ممكن يمشي تبقى لي ناقص بين قوسين إكس أس 2 ناقص 3 ما تنساش الأقواس الغاسين مع لوكالا كيمشي كتبقى إكس أس 2 ناقص 3 بين قوسين عاد عندي واحد الناقص كاين هنا زائد هنا ممكن نشرط إكس في جوج هي جوج إكس إكس في ناقص إكس هي ناقص إكس أس 2 نقسم على غاسين هنا الناقص يدخل تولي ناقص إكس أس 2 زائد 3 زائد جوج إكس ناقص إكس أس 2 إذا كي إيكال ناقص إكس أس 2 ناقص إكس أس 2 هي ناقص جوج مرات إكس أس 2 زائد جوج إكس زائد 3 نقسم على غاسين ديال إكس أس 2 ناقص 3 إذا هذه هي جي بريم إكس كيل كو سوا إكس بطبيعة الحال كيل كو سوا إكس في هذاك المجال اللي عطاني كيل كو سوا إكس أكبر من جوج فوالا كنظن مفهوم شي شويه كنظن مفهوم شي شويه اذا هذه جي بريم اكس كيل كو سوا اكس اكبر من جوج الا بغينا نحسبوا كذلك جي بريم اكس بالنسبه ل اكس انفيريور ا 2 اكس صغر من جوج انا خاصني نمشي ندير الاشتقاق ديال هذه الاشتقاق ديال هذيك ساهل ماشي شي حاجه كثير ممكن نصاوبوها بيت في اوكي اذا سا مارش لان حنا كنحسبوا الدواء المشتقه اللي هما كنحسبوا دي فونكسيون ديريفي ديال دي فونكسيون اللي هما كومبليكي شي شويه دي فونكسيون باش تلقى لا فونكسيون ديريفي شحال كنخدموا بزاف اوكي اذا اون برون توجور دي نوت نكتبوا ليكزارسيس لينونسي ونكتبوا كذلك لا سوليسيون اون في توجور بوز ونبداو نكتبوا ناخذوا دي نوت اوكي نمسحوا كذلك هاد شويه
étudier la question 3. Étudier ou la montrer que bayin anna, montrer que quand on dit l'abréviation MQ, montrer que G est dérivable en x0 كتساوي جوج. يعني montrer أن G راها قابلة للاشتقاق في جوج x0 كتساوي جوج. إذا خاصنا نمشي نشوفوا لا ديريفابيليتي à gauche de جوج حيت هنا هي الجي هي هذه. puisque مقسمة فين مقسمة بجوج x كبر من جوج و x صغر من جوج. إذا كانت x كبر من جوج عندي الدالة جي هي هذه، ولا كانت x صغر من جوج عندي الدالة جي هي هذه. اوكي. إذا شنو غادي نمشي ندير؟ في لو بوان 2 نمشي نشوف لا ديريفابيليتي à gauche واش elle est dérivable à gauche ولا dérivabilité à droite واش elle est dérivable à droite. إلا كانوا بجوجهم ديريفابل متساويين alors elle est dérivable. Elle est dérivable en 2 au point d'abscisse 2. شي شفنا في لي فيديو الاولى تشارجت لي فيديو الاولى très important. إذا montrer que G est dérivable en 2. نشوفوا la dérivabilité à gauche. إذا شنو خاصني نمشي نحسب؟ la limite quand x tend vers 2 x inférieur à 2. هذه شنو؟ la dérivabilité à gauche. إذا ديال اش؟ ديال جي لي اكس. شنو هو لو نومبر ديريفي باش نلقى لا ديريفابيليتي؟ إذا جي لي اكس موان جي دو 2 sur x moins 2 égal. هذا هو التعريف ديال لو نومبر ديريفي à gauche de 2. إذا égal à quoi? Limite quand x tend vers 2 x inférieur à 2 de quoi? إذا جي لي اكس ملي كتكون اكس صغر من جوج. إذا أين جي لي اكس غادي ناخذ؟ اكس صغر من جوج. إذا اكس صغر من جوج ها هي اكس صغر من جوج ناخذوها الصغار. إذا ناقص 3 على 4 اكس زائد 1 زائد 1 على اكس. إذا هذه جي لي اكس ناقص جي دو 2. جي دو 2 فين نمشي نغومبلاسي جي دو 2 باش نحسب صورة جوج بجي؟ فين كاينه 2؟ فين داخله 2؟ فين كاينه او تساوي 2؟ كاينه هنا او تساوي 2 هنا فين كاينه. إذا هنا فين خاصني نمشي نحسب جي دو 2 صورة 2 بالدالة جي. يلا عوض 2 جي دو 2 نمشي نعوض 2. إذا 2 موان 2 اكس نعوضها ب 2. 2 موان 2 سي 0 هي 0. 0 مضروبة بشي حاجة 0. إذا صورة 2 بالدالة جي كتساوي 0. 2 moins 2 c'est 0. 0 fois racine 2 aussi 2 هي 4. 4 ناقص 3 هي 1. racine ديال 1 هي 1. 1 مضروبة ب 0 c'est 0. إذا G de 2 égale 0. Moins 0 sur x moins 2. إذا نستمروا toujours. نستمروا. إذا égal à quoi? Égal limite quand x tend vers 2 x inférieur à 2 moins 0. نحيدو ديك moins 0 تبقى لنا ناقص 3 على 4 x زائد 1 على x مقسوم على x ناقص 2 égal limite x tend vers 2 x inférieur à 2. شنو نقدروا نديرو هنا؟ فيت في نوحد المقام الفوقاني كلشي نوحد ليه المقام ديالو. شكون هو المقام الموحد؟ بحال عندي ناقص 3 اكس على 4 زائد 1 على 1 زائد 1 على اكس. شكون هو المقام الموحد؟ هو المقامات نضربهم بعضياتهم. 4 في 1 في اكس هي 4 اكس. بحال عندي المقام الموحد هو 4 اكس. يلا نشوف 4 فاش ضربتها باش عطاتني 4 اكس. ضربتها في اكس. اذا انت ناقص 3 اكس نضربها في اكس. إذا ناقص 3 إكس ضربها في إكس هي ناقص 3 إكس أس 2. هنا بحال عندي 1 على 1 هنا عندي تحت 1 فاش ضربتها باش عطاتني 4 إكس. ضربتها في 4 إكس حيت 1 في 4 إكس هي 4 إكس. حتى هاد 1 نضربها في 4 إكس. إذا 1 في 4 إكس هي 4 إكس. إذا زائد 4 إكس زائد إكس فاش ضربتها باش عطاتني 4 إكس مقام واحد. ضربتها في 4 حتى هاد 1 نضربها في 4. إذا 1 في 4 هي 4. إذا زائد 4.
توحيد المقام خاصني نكون كنعرف ندير توحيد المقام مقسوم على اكس ناقص 2 ايكال ليميت اكس طون فيغ 2 اكس انفيريور ا 2 تما نضرب في المقلوب الكسر الفوقاني ناقص 3 اكس أس 2 زائد 4 اكس زائد 4 مقسوم على 4 اكس مضروبه في المقلوب اكس ناقص 2 على 1 مقلوب ديالها 1 على اكس ناقص 2 ايكال ليميت اكس طون فيغ 2 اكس انفيريور ا 2 البسط في البسط اذا ناقص 3 اكس أس 2 زائد 4 اكس زائد 4 مقسوم على اكس ناقص 2 البسط في البسط مضروبه في 4 اكس البسط في البسط ناقص 3 اكس أس زائد 4 اكس زائد 4 هذا مضروب في 1 مقسوم على المقام في المقام 4 اكس مضروبه في اكس ناقص 2 راه عمليه الضرب هنا البسط في البسط المقام في المقام وصلنا حد هنا شنو ممكن نزيد اكثر ممكن هذا ندير ليه توحيد المقام هذه حدودي من الدرجه الثانيه فوق ناقص 3 اكس أس 2 ماشي توحيد المقام التعميم ناقص 3 اكس أس 2 زائد 4 اكس زائد 4 عباره عن حدودي من الدرجه الثانيه نعملوها نحاولوا نديروا لها التعميم نبدا نمسح شي شويه نبدا نمسحوا الفوق إذا القاعده ديال التعميم شنو هي القاعده ديال التعميم هذه حدودي من الدرجه الثانيه نعملوها دابا حبسنا حد هنا مازال خاصني نزيد ايكال اخوا نرجعوا للسطر ونديروا التعميم ديال هذا البسط عباره عن حدودي من الدرجه الثانيه حدودي من الدرجه الثانيه كيفاش كنعملوها اكس أس 2 زائد بي اكس زائد سي الا كانت دالتا اكبر من 0 شحال عندي من حل جوج الحلول اكس 1 اكس 2 شنو هو التعميم ديال هذا هو ا عامل اكس ناقص الحل الاول عامل اكس ناقص الحل الثاني الا كانت دالتا كتساوي 0 شحال عندي من حل عندي حل وحيد اكس 0 شنو هو التعميم هو ا عامل اكس ناقص اكس 0 أس 2 الا كانت دالتا صغر من 0 ما عندهاش حل وبالتالي لا تقبل تعميم n'admet pas de factorisation. غايد ديال التعميم انا كنذكركم بهم دابا فين ناقص 3 اكس أس 2 زائد 4 اكس زائد 4 حدودي من الدرجه الثانيه نقدروا نعملوها نحسبوا دلتا هي بي أس 2 ناقص 4 اس سي اللي كتساوي شحال هي بي هو العدد هذا هو ا شحال هو هو ناقص 3 شحال هو بي هو 4 شحال هو السي هو 4 اذا بي هي 4 اذا 4 أس 2 ناقص 4 هي شحال هي ناقص 3 في السي هي شحال السي هي 4 اللي كتساوي 16 4 في 8 16 ناقص زائد 4 في 3 12 12 في 4 هي 48 16 زائد 48 هي 64 دلتا اكبر من 0 انا في هذه الحاله دلتا اكبر من 0 شحال عندي من حل جوج الحلول اذا اكس 1 اذا ناقص بي هو 4 اذا ناقص 4 ندير لكم قاعده باش نذكركم بها ناقص بي زائد غاسين دلتا مقسوم على جوج بي هو 4 اذا ناقص 4 زائد غاسين ديال دلتا هو 64 مقسوم على جوج في هي شحال هي ناقص 3 اللي كتساوي ناقص 4 زائد غاسين 64 و 8 جوج في ناقص 3 هي ناقص 6 اللي كتساوي ناقص 4 زائد 8 اللي هي 4 مقسوم على ناقص 6 مختزل بجوج اذا هي ناقص جوج على 3 اكس 2 كتدير الصيغه ناقص بي ناقص غاسين دلتا على جوج ايكال بي هو 4 اذا ناقص 4 ناقص غاسين 16 دلتا هو 16 مقسوم على جوج في ناقص 3 اذا هي ناقص 4 مقسوم على ناقص 6 اذا ايكال استمر انا توجور خدامين في لا ديريفابيليتي ا غوش نمسح شي شويه
شي شويه باش نستمروا توجور دير بوز وخذ نوض. اذا ايكال ناقص 4 ناقص 4 اللي هي ناقص 8 مقسوم على ناقص، لازم نتكونسونطر على، اذا هي ناقص 4 ناقص غاسين 64 هذه ناقص غاسين 64 غاسين 64 هي ناقص 8 اذا تعطيني ناقص 12 مقسوم على ناقص 6 ناقص مع ناقص مشات 12 مقسوم على 6 هي 2. اذا بقيت جوج ديال الحلول x1 x2. اذا شنو هو التعميل؟ التعميل هو ا عامل x ناقص x1 عامل x ناقص x2. ممكن دابا نعمل هذه، اذا نرجع نعاود نكتب هذه. الوغ باش نستمر على هذه نعاود نكتبها. الوغ ليميت quand x tend vers 2 x inférieur à 2 ديال ناقص 3 x أس 2 زائد 4 x زائد 4 مقسوم على x ناقص 2 في 4 x égal limite quand x tend vers 2 x inférieur